والسلام عليكم اخوتي العزاز، كي قيلتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيا؟ صحيحتكم مزيانه؟ كنتمنىكم الحباب تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير. نهار جديد وفيديو جديد معكم ان شاء الله. ودابا ان شاء الله غادي غنطيب غدايا ان شاء الله بحول الله الا كتب الله. هاد الشنيتيفه ديال الدجاج ها هي خوتي العزاز، نبنوا بها المرقه. ونبنوا بها الخضيره وصافي ما كاين. ندير البصيله ديالي. وقولوا لي اخوتي العزاز البلاصة اللي كنصور فيها هذا النهار كنصور فيها غدا، حيت الكوزينة عندي ضيقه، البلايصه هي اللي متسعه عندي وصافي. راكم شايفين الكوزينة ديالي عندي ضيقه، ماشي زعما الدور هنا والدور هنا، ولا البلاصة اللي كتوقف فيها خصك تبقى واقفة فيها. ها البوطه، ها البليصه فين كنصب كندير الكوكوط ونعطرها وداكشي. كيما راهم عارفين كوزينتي الحباب يا العزاز الغاليين. شي عاد غنقول لكم ولا شي حاجة، وشو اتساع في القلب وصافي. اللهم لك الحمد، اتساع في القلب، الحمد لله والشكر لله. هنا عندي تويمه وقزبر ومعدنوس دقيتهم، كيعجبوني ملي كندقهم كيجيو احسن. ها نتوما اخوتي العزاز دقيتهم، في المهراز دقيتهم في المهراز. وهذه سميتها اللهم لك الحمد يا ربي العالمين. غنخلي هاد تقلى شي شوية وعاد ندير العطريه. الملحة خلاص راني دقيتها مع الثومه وقزبر ومعدنوس. العطريه تقلى شي شوية البصله وندير لها العطريه. هذا اخواتي العزاز واحد شوية السفرجل، نديرو هنايا في الماء يطاب شوية من هادشي ديالو ونغسلوه. الله يزيدو من فضلو يا رب. يطاب شوية ونقيه. ايوا خليكم معايا صافي اخوتي العزاز. من بعد ما نقيته هو هذا السفرجل. السفرجل اخوتي كيجي زوين مع اللحم، مع قيواتي اللحم كيجيبو زوين. انا عندي غير الدجاج، غندير له الدجاج، غنديرو غير مع الدجاج، حتى مع الدجاج كيجي مزيان. خايب غا ما كاينش، ما كلشي زوين، كلشي كيجي زوين. صافي هانتوما اخوتي العزاز، انا غنخليها تشحر مزيان ديك الطيب ديال الدجاج. ايوا ندير عليه هاد السفرجل باش يطيب معاه قد قد. ايوا صافي، ها هي الكوكوط ديالي تقلات مزيان، هانتوما بقات غير الزويته والبصيله هبطت تبارك الله. تبارك الله الا هبطت غندير لها مريقه. هما وغندير لها السفرجل على حسب الدجاج دغيا كيطيب، غندير معاها السفرجل باش يطيب معاها قد قد، يطيب مع الدجاج زعما قد قد. غندوقو جديد والله الا اول مرة كنجيبوه، اول مرة كيكون هاد السفرجل. غناكل ونهضر ماشي مشكل، غنخليه يطيب مزيان. ايوا خليكم معايا حتى نهاية الفيديو، الله يسهل عليكم ويخليكم وليداتكم يا ربي يا الحبيب. وهنا خوتي العزاز غندير واحد شوية د القرفه لهاد السفرجل، حيت السفرجل كيبغي القرفه، كيبغي القرفه والسكر. غندير شوية د القرفه غير شوية، حيت ماشي اللحم غير الدجاج، غير المهم كتعجبني القرفه مع هذا مع السفرجل وصافي. وندير له شوية ديال السكر، عندي السنيده ندير له غير سكر القالب ماشي مشكل. ايوا صافي خوتي العزاز، ونسد عليها ونخليها عاوتاني فوق البوطه شوية طيب، يطيب فيها ديك، يطلق ديك السكر وديك القرفه. المهم طيب شوية، هي راه طابت اخوتي العزاز والله الا طابت، ولكن حيت درت لها القرفه والسكر ضروري عاوتاني خصها طيب شوية باش يطيب فيها داكشي هذاك. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كيفاش نتوما؟ لاباس وليداتكم؟ احوال طيبة، بغيتكم تكونوا على خير وبخير نتوما وليداتكم. الله يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم ويحفظ المغاربة كاملين في مكان الارض. اللي عنده شي مريض الله يشافيه له، واللي عنده شي ميت الله يرحمه في هاد العواشر، ويرحم أم سيدنا محمد كاملة. اللي عنده شي مريض يا ربي تشافيه يا ربي. ايوا كيما شفتو دابا حكيمة راني قلت لها جيبي لنا الغدا باش نتغداو باش نوضو ثاني نصاوبو. حيت اخوتي العزاز، حيت هو يلاه والله الا يلاه دخل دابا عاد من تفزاك ديال الغيس، واخا فزق بالفيديو ديال البارح، زعما راه هذاك الفيديو ديال البارح واحد اخر، وهذا فيديو واحد اخر. يعني واخا فزق الغيس البارح ما قداتوش، وهذا النهار عاوتاني زاد واحد العجنه. اييه زاد واحد العجنه يا خوتي العزاز والله الا يلاه جا دابا. وحطيت الغدا ديالي، ها نتوما ها هو الطيب ديالي بالسفرجل. وتبارك الله تبارك الله الخير. انا عندي كنت نشاركوهم. اييه وشلاضه انا ملي والعنب وخبيز. انا ملي كنصيب شي حاجة عندي كنعطيها لكادي، وملي ما كيبقى لي حتى حاجة. الحمد لله. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد. mais ما كيبقى لي اخوتي العزاز حتى شي حاجة، كنبقى نزرمق في عويناتي، كنضل كاين الله تعالى وتبارك. كاين اييه درت شليضه، درت العنيبات، خبيز، واللي كتب الله اخوتي العزاز وخيركم في داركم. الله يسهل عليكم. هاد النعمة اللي عطانا سيدي. اييه دابا حنا غادي نتغداو كسرنا. دابا حنايا ان شاء الله غنتغداو ونخرجوا عاوتاني باش نمشيو نحنكو ديك. حنا هما هنايا كيقولوا نحنكو، حنا الحناكه عندنا في شكل وهما الحناكه عندهم في شكل. حنا كنقولوا هذيك ديال التراب بالتراب كنقولوا اللطمو. اييه اللطمو بحال دابا فوق البيت ولا في الحياطه ولا في النادر كنقولوا اللطمو، هما اللي كيقولوا نحنكو. غنمشيو نحنكو هذاك التبينه. ايوا خليكم معنا حتى نهاية الفيديو عاوتاني ونوريكم النادر كيفاش ملطوم وكيفاش كنلطموه. والله يخليكم وليداتكم، والله يخليكم لينا يا خوتي المشاهدين، الله يسهل عليكم يا رب. ودابا خوتي العزاز ها حنا كنحنكوه، خدام بوشتا كيحنك تبارك الله. الغربي كيعيط انا بالله واش راه كيولا والغيث. سعاد مسكينه حتى هي جات تعاون، الله يعطيها صحتها يرحمنا عبد الحق يا ربي. قال لك ما عاوديش فلان وما عاوديش هذا، دابا كتعاوني وتحناك. الحبيبة تقلع كان بعيد، ساعة المشي وساعة المجي، ما الناس حماقات. هو صافي هو عاوتاني على البلاد. ايوا هي راه الريح يجيهم مجهد. الفيديو د البارح نيت كان فيه الريح. يجيهم الريح مجهد. غيسمحوا لنا على هاد الصور وصافي، حيت دابا راه العشية مع بليصه معليه شوية كيجي فيها في الفيديو الريح مجهد. ايوا دابا هانتوما خوتي العزاز، المهم حنا ضربنا فيه واحد شوية ماشي النص ولكن قريب للنص. غنكسيوه زعما ياك اسوع. ضروري. الله يعطيك صحتك تبارك الله. خليكم معايا نوريكم الكسوة ديالو كيفاش جات، واش مزيانه، واش تعجبكم ولا ما تعجبكم. ودابا خوتي العزاز هانتوما ها هو تسالى. المهم تسالى، قلت تسالى وصافي. هو هذا هو باقي واحد الجنيب ان شاء الله ما بقالوش الله يتفازكا، عاود ان شاء الله حتى الصباح ويجي يكمل عليا. هانتوما يا خوتي العزاز، هانتوما وراه باقي معاه كي الاخر باقي كيصاوب فيه، باقي له ديك الجنيب هذاك اللي ماشي مشكل. واحدة بالصيف وواحدة بالشتاء ماشي مشكل. هو كيعطي والله يعطيها، الله يعطيها من الخير. باقي له الطريف هذا باقي تاع من هنايا، باقي له واحد شوية الغيس غنلصقو في هاد البليصه هادي. هاد البليصه هادي هي باقي له هاد الجنيب هذا، عاود في الصباح ان شاء الله يصاوب له الغيس.